برشا توانسة يقولوا المنتخب ما عادش كيما قبل، أما السؤال الحقيقي: هل المشكلة في اللاعبين ولا في حاجة أخرى ما يحبوش يحكيوا عليها؟ اليوم باش نحكيو الحقيقة. برشا جماهير تقول المنتخب نقص مستواه، النتائج الأخيرة ما كانتش مقنعة، الجمهور ولا فقد الثقة شوية. انت ايش رايك؟ المشكلة في المدرب ولا في اللاعبين؟ يعني حسب رأيي في تراجع مستوى المنتخب هو ضغط الجمهور الكبير، نقص الانسجام بين اللاعبين واختيارات المدرب. لكن رغم هذا الكل ما ننساوش انه تونس ديما تخرج لاعبين باهين، المنتخب قادر يرجع اقوى. لكن رغم هذا الكل نخليو ديما املنا كبير، المباريات الجاية تنجم تغير كل شيء. وحسب رايكم انتم قولوا لي في الكومنتات شكون اللاعب اللي لازم يكون اساسي في المنتخب. واللاعب الجديد القادم من الدوري الألماني وهو راني خضيرة، وأمامهم ناخذو إسماعيل الغربي. بالنسبة لمركز الجناح الأيسر ناخذو سيباستيان تونكتي، ومركز الجناح الأيمن عنا خليل العياري. أما بالنسبة لرأس الحربة ناخذو لؤي النفاتي.